السلام عليكم، كل سنة وانتم طيبين وكل عام دراسة وانتم بخير. سلامين واحد معاكم البورسعيدي. أهم حاجة ناخد بالنا من عيالنا والجوانتيات والكمامات، أهم حاجة الكمامات والجوانتيات، واللانش بوكس ناخد بالنا منه، والزمزمية الزمزمية تبقى حلوة. صلى على النبي يا رجالة. أنا بورسعيدي بس دي مش لهجتنا في الأساس، دي لهجة البمبوطية، وأنا بعيبش في البمبوطية لأن احنا كلنا خط مية واحدة. وعندنا بمبوطية هنا في بورسعيد، وعندنا بمبوطية في دمياط، واحنا كلنا في الأول وفي الآخر ولاد خالة وولاد عم. وكل سنة وانتم طيبين، كل عام دراسة وانتم بخير. سلامين واحد